بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم. نكمل اليوم ويا الهيستوري تيكن and communication skills station for internal medicine. وصلنا للسيناريو رقم 3. يقول لك patient with chronic cough. الكانديديت مثل ما متعودين عليها الكانديديت copy. Please read GP referral order for مستر عبد الله. هنا ما كامله. اوكي. التايم distribution for station is as follow. العاده احنا اللي متعودين عليها بالامتحانات مال الاساتذه ينطي 10 دقائق يعني فشي كلي طبعا البيشنت تاخذ منه هيستوري يشوفك هو شلون تاخذ الهيستوري وراها يسوي لك انتربشن ويسوي لك discussion. ف you have 4 minutes to take history from the patient, 1 minute to collect your thoughts و 5 minutes to 5 minutes for يعني discussion with examiner. زين. Please don't exam the patient. طبعا هنا الارجنت ريفرال يقول لك دكتور thank you for seeing مستر عبد الله اللي هو 43 years old عمره 43 سنه who has been complying of cough for last 3 months. صار له 3 اشهر عنده cough that is يعني صار عنده distressing him. اوكي. وهاي الكف طبعا اذته وسوت له ديسترس ويقول لك chest and heart examination his chest and heart examination and unremarkable yours في طفلي فائق الاحترام. زين. يقول لك فائق الاحترام. زين. بليز يعني الرساله الموجهه لك. اوكي. انت راح تلقى الرساله موجوده على الباب يعني موجود بها يقول لك مثلا اخذ لي هيستوري وموجود بها التعليمات. يقول لك بليز انترفيو ذا بيشنت and based on الهيستوري يقول لك construct differential diagnosis ولا plan of investigation و provide explanation to the patient and answering any question he may have. زين. السرقة كوبي هاي تاخذها اما من المريض او من المرافق مالته اللي هو السرقة الوصي مالته chief complaint and history of present illness suffer from cough ايش قد عمل duration last 3 months. اذا الديوريشن عندنا last 3 months ويقول لك this distressing and prevents you from sleeping وحتى تمنعه من النوم. و you have tried different cough syrup but without benefit. جرب. اوكي. tried different cough syrup جرب هواي علاجات وشرابات مال القحة ولكن بدون اي فائدة. والكف is dry without sputum. القحة مالته جافة وما بها اي سبيوتم. و you feel irritation and itchiness. اوكي. and itchiness in your throat. يشعر بالirritation ويشعر بالitchiness بالحكة بالثروت مالته. و feel itchy nose و occasionally it's become runny. يعني هاي مواصفات الراينايتس. زين. الالرجيك راينايتس. و sometime خلينا نكمل ونشوف وين متجه الدايجنوستس. sometime you feel desire to clear your throat. كذلك نفس السالفه الدايجنوستس يمشي باتجاه يعني الالرجيك راينايتس. اوكي. زين. نو فيفر اذا ما عندي انفكشن. ويقول لك الكف بلاد نيفر. اوكي. يو هاف نيفر كف بلاد ما عنده هيماتيسيس. زين. و دونت سفر difficulty with breathing يعني ما عنده ديسنيا والامور لهنا يعني بناين. review of system بصورة سريعة. don't have a breathing problem or chest pain ما عنده wheezing يعني ماكو أسمة. not lost weight ما خسر الوزن يعني نبتعد عن سوالف الكانسر ما كانسر واللنج كانسر. زين. you have not noticed ما لاحظنا any change in your voice يعني ماكو فد كانسر يضغط على الحنجرة مالته. زين. و don't have headache وما عنده أي صداع. زين. sometimes feel acidity and burning in your stomach after food. يشعر بالهارت بيرن. زين. يعني اكو فد burning و feeling acidity after food. نجي هسه يعني ممكن جرد اي ممكن عادي بس خلينا نشوف الهيستوري وين يمشي بينا وين يودينا. اخذنا باست هيستوري الميديكال والسيرجيكال هيستوري. يقول لك have high blood pressure for past 1 year. اذا عنده ارتفاع بالضغط خلال السنه الماضيه سنه كامله. وعنده تايب 2 دايابيتس ميلاتس. زين. if asked about medication اذا سالك عن الميديكيشن للبلد بريشر والدي state that you take دا ياخذ براندوبريل ابو 10 ملغ once daily for past 6 months. صار له ياخذ هذا العلاج اللي هو الاي سي انهبيتر براندوبريل صار له 6 اشهر. وميتفورمين ابو الالف 1000 ملغ twice daily يعني 2000 باليوم.
وايضا دا ياخذ السيتاجليبتين اللي هو 100 ملي جرام، وامباغليفلوزين 25 ملي جرام once daily. زين. والبلد بريشر اند البلد شوجر ار كنترولد. زين. هذا يعني حتى الدرج هيستوري اخذه هنا، ويقول لك هنا يو هاف نيفر سفرد اسما، اذا ما عنده اسما، واحنا قبل شويه قلنا ماكو يعني السنتم مال الاسما. ويو هاف نيفر سفر الرجيك راينايتس، ما عندنا الرجيك راينايتس، اذا اكو سنتم كانت الالرجيك راينايتس، يعني ممكن انه تخلي بالك الالرجيك راينايتس هنا اقول لك يعني ما عنده اي allergic rhinitis. زين. الفاميلي هيستوري السيستر هاز allergic rhinitis and asthma. اخته العبد الله يقول لك allergic rhinitis واسمع عندها اثنيناتهم. زين. نجي للسوشيال هيستوري اللي هو نسال عن الام. دكتور يعني شنو اسال عن الام او الامهات؟ من تسمع السوشيال هيستوري احنا نختصره باختصار من يمونيك اللي هو ماذرز، اللي هو ماريتال ستاتس، الاكيوبيشن والترافل او الكامبين والهابت، السموكينج، الكحول والدراج ابيوز، والاي الاكسبوجر اللي هو البيرد. اوكي. البيرد سوري الهابتس نسال عن السموكينج، الكحول والدراج ابيوز. الاكسبوجر نسال عن البيرد. اوكي. والانيمال. اوكي. عندنا البولوشن والسيك بيبل. الروبيز او الريالز او الدينارز نسال عن الفينانشال ستاتس والهاوسنج ستاتس، فنسال عن الهاوسنج ستاتس. وايضا السكشوال هيستوري. هنا سائل عن سبيسيفيك شغلات يعني مرتبطه بالكفو، اللي هن يقول لك يو كوايت سموكينج 5 years ago، هو مبطل عن التدخين صار له 5 سنوات، ويقول لك كان يدخن سابقا سموك 20 سيجاريت بير داي، 20 جيجاره باليوم لمده 10 سنوات، 20 جيجاره باليوم لمده 10 سنوات. ايش قد صار له متوقف؟ 5 سنوات عن التدخين. ريسك تقريبا اكو ريسك. اوكي. يقول لك دونت درينك الكحول، ويقول لك لازم بس لكن اكو سيمتم. يقول لك دونت درينك الكحول وورك باللابوراتوري تكنيشيان ان ذا كيمستري لابوراتوري. اوكي. هذا هم اوكيوبيشنال يعتبر ريسك. اوكي. لامراض الريسبيراتوري. زين. you are happily married with 2 kids، متزوج واموره ماشيه وعنده طفلين، و no contact with the sick people. اوكي. هذين كلهم مثل ما ذكرت قبل شوي لازم تساله للبيشنت. و only if ask you keep parrot، لازم تنتبه وتسال عنه عنده حيوان لو ما عنده حيوان، اذا كانت السيمتم مرتبطه بالريسبيراتوري. you keep a parrot at home and you take care of it and clean its cage، يعني يعتني به، ينظفه وينظف مكانه القفص مالته. زين. الكونسيرن مال البيشنت هنا your main concern يقول لك you are concerned as one of your best friend who you use to smoke، اللي هو احد اصدقاء المدخنين، يقول لك has been diagnosed with lung cancer، ويقول لك and you would like to have CT scan of the lung. اوكي. وعنده اهتمام انه يروح يسوي شنو CT scan لللنج حتى يعرف انه هو عنده كانسر lung cancer or not. اوكي. فهذا هو الكونسيرن مالته اللي لازم، المخاوف مالته اللي لازم نجاوبها. بعد ما فهمنا شنو الشغلات اللي لازم نسال، هسه نجي ناخذ الستيبات in the history taken patient with the chronic cough. الستيب الاول introduction greeting اللي هو الكتابه مالتها greeting، و confirmation of the patient identify. زين. تتاكد من شنو هو الهويه مالته. اذا اول شيء طبعا المريض good morning Mr. عبد الله shake hand with patient pleased to meet you. تعرفوا عن نفسك I am Dr. أحمد working in medical outpatient clinic أو working in medical city hospital. زين. النوبة راح تتأكد من الهوية مالته وتسوي لها confirm. Can I confirm that I am talking to Mr. عبد الله؟ زين. وراها تجي تقول له I have just read the referral letter from your GP doctor who states that you are complaining of cough. زين. can you انه بتقول له تساله can you tell me more about that؟ تقول له يابا تقدر تسولف لي اكثر عن الموضوع. انتبه هنا allow patient to speak، تسمح للمريض يسولف. avoid interruption، avoid medical jargon such as GERD، ACE inhibitor، hypersensitivity pneumonitis، سبيوتم، COPD الى اخره. وuse open ended questions such as what else.
زين. النقطة الثانية اللي هنا لازم تبدأ بيها اللي هي إذن النقطة الثانية step 2 elaborating معناها توضيح elaborating ال important point in the history of the cough. يقول لك البيشنت بعد ما أخذنا له ال personal history و achieve compliant and its duration. زين. وراها نبدأ بال present illness. زين. فبالpresent illness history of present illness ونسأل عن ال duration فتقول له how long have you had cough. زين. الكوف دراي اور وياها يعني فليجم اللي هو السبيوتم. واذا اكو سبيوتم اذا قال لك اكو سبيوتم تسال عن الكلر مالته. زين. do you have any sneezing والسنيزنج ما يسجست اسمه. تسال وياه تقول له يابا عندك سنيزنج سوري عندك ويزنج مو سنيزنج ويزنج سوري. الويزنج يعني suggest to اسمه. و is there history of the dyspnea عنده history of the dyspnea orthopnea BND paroxysmal nocturnal dyspnea may suggest congestive heart failure. تسأل أيضا عن الهورس فويس ما suggest lung cancer. did you ever cough up يعني symptom يعني هيمابتسيس. إذا موجود يعني إذا كف أبو بلاد معناها أكو lung cancer أو bronchiectasis أو bronchitis. زين. leg swelling may suggest congestive heart failure. do you suffer from itchy nose sneezing اللي هو frequent sneezing itchy nose itchy throat desire to clear يعني الثروت. هاي كلها may suggest allergic rhinitis and post nasal drip. إذن may suggest allergic rhinitis and post nasal drip. زين. تسأل عن have you had أو do you have stomach acidity أو heartburn اللي هو يعني مثل ما تعرفون suggest GERD اللي هو is important cause of the chronic cough. وتسأل عن diurnal variation of the cough. diurnal variation تغيرات خلال اليوم. diurnal يعني خلال النهار. diurnal variation of the cough اللي هاي تصير بالربو وتصير بالجيرد. الجيرد والأسمة. عندك seasonal variation of the cough كذلك exposure to the different allergens such as pollen in the spring season. زين اللي هي حبوب اللقاح بالربيع. انت وقدام الممتحن تسال عن الريفيو اوف سيستم الكاردياك سيمتوم. تسال عن breathlessness بي ان دي اورثوبنيا تشيست بين ليج سويلنج الى اخره. الريسبيراتوري تسال عن ويزنج والسبيوتم. الجي اي تي تسال عن الجلد والديسفاجيا. والجنرال تسال عن الفيفر الويت لوس. واذا اكو فيفر ويت لوس يعني تخلي ببالك ديفرنشال دايجنوستس كانسر تي بي وبرونكيكتسس. نجي على الباست هيستوري باست ميديكال باست سيرجيكال هيستوري اثنيناتهم. الباست ميديكال هيستوري يعني similar illness in the past و history of يعني هاي pulmonary disease مثل سي او بي دي الاسمى والاي ال دي اللي هو interstitial lung disease. عن الهارت ديزيز خصوصا الهارت فيلر. تسال عن الهايبرتنشن. اوكي الهارت فيلر الانتي هايبرتنسيف ميديكيشن بالدرك طبعا history that can cause cough والهيستوري of the دي ام والهارت ديزيز السيتاجليبتينيوز والاي سي انهبيتر كذلك وين بالدرج history previous hospital admission and vaccination. اذا هذا بالباس سيرجيكال هيستوري مو بس تسال عن العمليات تسال عن الهوسبيتال ادميشن والفاكسينيشن. زين. اما المنسترال سايكل لازم تسال عنها بس هنا انا بنت بالفيميل وهنا عندي انا عبد الله ف not capable in this patient. طبعا بما يخص الفاميلي هيستوري تسال عن الفاميلي هيستوري اوف ذا اسما allergic rhinitis ويعني كل الريسبيراتوري ديزيز اللي ممكن يعني يصير بها inherited والفاميلي هيستوري اوف ذا communicable disease. اذا تسال عن الاسما والالرجيك راينايتس والcommunicable disease. بالدرج نسال يعني على الاي سي انهبيتر والسيتاجليبتين احنا قبل شوي اخذناها بالتفصيل وعرفنا انه البيشنت دا ياخذ اي يعني العلاجات اللي سوى نكحها اللي هن الاي سي انهبيتر والسيتاجليبتين اللي هو نوع من انواع الدي بي بيفور. بما يخص السوشيال هيستوري مثل ما قلنا قبل شوي نستخدم المينيمونيك ماذرز. هنا يقول لك ستوب ذا سموكينج الكحول يوز وعندك ريسنت اند باس اوكيوبيشن كلش مهم اكسبوجر للكيميكالز والبوليوشن كوزنج لنج ديزيز ولنج ممكن حتى لنج كانسر والاسبستوسيس. زين. بالريسبيراتوري كومبلاين لازم تسال عن من تسال عن الاكيوبيشن وتسال عن الاكسبوجر للكيميكال والبوليوشن و الاسبستوسيس اكسبوجر. وايضا لازم تسال عن البيرد والانيمال. اوكي. وهنا دا يقول لك هو keeping pets and bird. الريسبيراتوري and the respiratory history never complete without asking about details about يعني details of occupation and keeping pets or bird. okay او birds. Further information not covered at the end of the history taken اللي هنا يقول لك ask the patient following question اللي هو هذا السؤال المعروف is there anything else that you feel important and
would you like to tell me about؟ اكو شغله مهمه او فد شيء انت تحسه مهم ما ذكرت لي اياه ويعني تحب نناقشه انا وياك، تحب تقول لي بيه، زين. نجي للستيب 3 اللي هو لازم بعد ما سلمت عليه وسويت الهيستوري نجي نسوي له اكسبلانيشن يعني بالبيشنت دايجنوستس والبلان اوف ذا مانجمنت. يقول لك مستر عبد الله after reviewing your history، بعد ما شفت وطلعت على الهيستوري مالتك there are some possible reason to explain why you should have cough. طبعا الدرج you are current taken العلاجات اللي انت هسه تاخذهن for your hypertensive and diabetes mellitus namely اللي هو هنا عندك علاجين. العلاج الاول البراندوبريل والسيتاجليبتين. البراندوبريل والسيتاجليبتين كان both causes cough، اثنيناتهم ممكن يسوون قحه، زين. أصداد as initial step أول خطوة لازم نسويها بالمانجمنت and your management I'd like suggest أنا أقترح لك that we discontinuation these two medication and replace them with alternative that don't cause cough. أقترح لك نوقف العلاجات ونبدلهن بعلاجات أخرى ما يسوون قحة. I'll arrange to see you 4 weeks after stopping البراندوبريل والسيتاجليبتين. In case that the cough is going by that time there is no need to proceed for further investigation. إذا القحة مالتك gone، إذا راحت أوكي، إذا يعني ماكو قحة بعد، فهذا معناها ما تحتاج بعد لا further investigation ولا تحتاج أي فحوصات أخرى. However, if the cough persistence إذا استمرت القحة then I'll order some further testing including the X-ray and arrange an appointment for you in the cough clinic. أسوي لك موعد حتى تزور عيادة الكف، زين. يقول لك هنا there are other possible causes يعني البوسيبل كوزز اللي ممكن سوى لك القحة فور يور كف. القحة مالتك هو النوز الرجي اللي هو يصلحوا لها الالرجيك راينايتس كمصطلح طبي، الالرجيك راينايتس من خلال الاعراض اللي موجوده عندك. وايضا ريفلوكس يور ستومك اسيد اللي هو الجرد بالمصطلح الطبي، بالمصطلح مالته المريض يقول له ريفلوكس اوف ستومك اسيد، ارتجاع بالحامض مال المعده مالتك and to lesser extent exposure to chemicals at the laboratory where you work، او ممكن التعرض للمواد الكيميائيه بالمكان اللي انت تشتغل به. However, before proceeding to further testing of this disease we should stop these two medication and observe a response. اوكي، نوقف هاي العلاجات قبل كل شيء ونشوف الريسبونس مالتك للوضع. و it's also important to note لازم نلاحظ that the bird can lead to serious lung disease. okay therefore I would هنا هسه راح تعطيه نصائح بحول الشغلات اللي ممكن يغيرها ممكن تساعده. I'd like أو I'd suggest that you take certain يعني precaution، يعني مثل ما نقول احتياطات. اوكي، فالاشياء لازم نسويها احتياطيه. certain عندك certain precaution اللي هي شغلات احتياطيه لازم نسويها when dealing with parrot اوكي at home such as using mask when coming in contact with it particularly when cleaning its cage. اوكي، لازم تخلي احتياطاتك من تصير كونتاكت ويا هذا البارت ويا هذا الببغاء، لازم تخلي قناع ولازم تلبس قفازات، تلبس شفوف اوكي gloves when contact with هذا البارت and cleaning its cage، ومن تنظف مالته الكيج، زين. ولازم هم تقول له يابا لازم انصحك توقف على التدخين اذا كان هو ما موقف التدخين، بس هنا هو صراحه البيشنت قال له كان موقف التدخين قبل 5 سنوات. وهالشكل بالاخير يعني من تريد تشرح للبيشنت الدايجنوستس مالته والبلان اوف ذا مانجمنت لازم تشيك البيشنت اندرستاندينج and agreement on a plan of the management. اذا نشوف البيشنت understanding افتهم والاجريمنت on a plan of the management شو تقول له does that make sense to you، زين. يعني هل هذا منطقي بالنسبه لك، واضح بالنسبه لك، موافق على الموضوع، مفتهم، زين. هل هذا الموضوع واضح بالنسبه لك، منطقي بالنسبه لك، does that make sense to you، زين.
Step 4 ask about and addressing the patient concern. Patient concern هنا يقول له اسئله do you have any question or concern at this moment. البيشنت كونسيرن مثل ما ذكر قبل شوي هو راح يحكي المريض يقول له دكتور بيجن اكس سموكر انا مدخن سابق يقول لك bite word about possibility of cancer in my case. يقول لك يابا دكتورنا العزيز انا تعرف مدخن وانا شويه قلق bite word يعني انا شويه قلق bite word about the possibility of cancer in my case. زين can you order CT scan of my chest ممكن تدزني CT scan of the chest. زين الريبلاي هنا I understand your concern أنا أفهم إنك أنت worry أو concern ولكن الكانسر can occur in the people who are smokers or quite smoking particularly if they have quite less than 15 سنة 15 years ago. زين however على أي حال as you don't have other serious symptom ما عنده أعراض خطيرة أخرى يقول لك that suggests cancer I think cancer is a remote possibility in your case يعني سالفتك مو من السرطان for the time being. okay furthermore أضف إلى ذلك CT scan exposure تعرضك للأشعة مال CT scan يقول لك CT scan exposure يعرضك to the يعني a lot of radiation and risk outweigh the benefit in your case. زين تعرضك الى اشعاع هذا الاشعاع يكون اكثر من يعني الاشعاع مالته الاشعاع اللي راح تتعرض له الخطر مالته اكثر من الفائده. then risk outweigh the benefit in your cases. in addition يعني additionally اضف الى ذلك I'll arrange another appointment in 4 weeks القحه لازم تنطي 4 weeks time and see you response to the stopping to medication. After answering each concern بعد ما تجاوب عن كل المخاوف مالته confirm agreement by asking is that alright is that okay does that make sense to you. زين لازم تتأكد من عنده هذا الشيء منطقي بالنسبة له مفهوم. زين الستيب الخامس summarize the discussion confirm the patient understanding and close meeting تقفل الميتنج. Mr. عبد الله I'd like to summarize our discussion to be sure the information provided is clear to you. Most probable causes for cough هو شنو البراندوبريل and sitagliptin ذن العلاج اوكي اللي هو الدرج induce cough. I am going to prescribe alternative drug for your blood pressure and diabetes and will arrange to see you again in 4 weeks. Meanwhile يعني بنفس الوقت I am going to provide you with my contact number in case you have any further question or concern regarding your condition. زين هذا الرقم اعطيك اياه حتى تخابرني اذا عندك فد سؤال فد شيء يعني مخاوف عندك بخصوص الحاله مالتك هاي فقط. زين does that sound good to you؟ واضح هذا الشيء بالنسبه اليك؟ زين هذا الشيء اللي هسه حكينا عنه زين بالنسبه اليك هذا معنى does that sound good to you. هذا الشيء اللي حكينا عنه هسه زين بالنسبه اليك موافق عليه. زين you can also get more information from internet on these two drugs. بالاخير تقول له thank you and see you soon. زين بعد هاي الهوسه كلها يفتر عليك الممتحن يقول لك خلينا نسوي ديسكشن. البروبلم مالتنا عندنا كرونيك كف الدايجنوسيس هو دراج انديوس كف اي انهبيتر ان سيتاجليبتين. طبعا من وصلت لهاي المرحله انت يعني 3/4 الدرجه بجيبك او نقدر نقول اكثر من 3/4 الدرجه بجيبك. زين خصوصا من نقطه الدايجنوسيس دراج انديوس كف الاي انهبيتر وسيتاجليبتين. الاذر بوسبل دايجنوسيس الالرجيك راينوساينوسايتس خصوصا انه البيشنت هاز اتشي نوز ثروت ويعني الاتشنج بالنوز والثروت وديزاير تو كلير الثروت. زين وايضا الجيرد جاستروسوفاجيال ريفلكس ديزيز لان البيشنت سفر اسيديتي. بخصوص الاكيوبيشن يقول لك البيشنت is work as laboratory technician in the chemistry laboratory. زين والهايبر سنسيتيفيتي نيمونايتس اللي هو الاي اي اي اللي هو اكسترنسيك الرجيك الفيولايتس فروم بيرد والبين كيب باروت and clean its and the cage. يعني خصوصا انه البيشنت ينظف البارات وينظف مكانه الكيج مالته. الكلاسيفيكيشن اوف ذا كاف according to its duration. طبعا هنا من تخلي ببالك يعني الكاف تريد تسوي له كلاسيفيكيشن according للديوريشن. الكاف عندك
3 و8. اذا عندنا اقل من 3 ومن 3 ل 8 وفوق ال 8. فيقول لك الاكيوت كف اللي هو اقل من 3 less than 3 weeks in duration. السب اكيوت كف، السب اكيوت اللي هو بين ال 3 وال 8 between 3 and 8 weeks in duration. الكرونيك كف اللي هو more than 8 اذا اكثر من 8 weeks in duration. زين، نجي هسه للcommon causes of the chronic cough. عندك اولا الابر ايرواي كف سندروم اللي هو secondary to الراينو ساينس ديزيز. الراينو ساينس ديزيز يشرحوا له الابر ايرواي كف سندروم. اثنين عندك الاسما، واثنين النون اسماتيك ايوزينوفيل برونكايتس، وثلاثه جيرد، اربعه الدراج انديوس كف اللي هو مثل الايس انهبيتر والسيتاجليبتين، وعندك ايضا السموكينج، وعندك الاذر كوزز انكلود عندك سي او بي دي، برونكيكتسيز، الهارت فيلر، والهايبر سنسيتيفيتي نيمونايتس. زين، in the patient with a chronic cough شوي راح نسوي discussion. in the patient with a chronic cough يقول لك who is taken sitagliptin و ACE inhibitor, these drug should be discontinued first to see if they are responsible for الكف. إذا هن ذن العلاجات مسؤولات عن الكف. والpatient should be follow in the clinic within 4 to 6 weeks. لازم نشوف هذا المريض خلال 4 إلى 6 أسابيع after initiation evaluation and referral to well recognized cough clinic should be considered for refractory chronic cough. زين، يعني بحالة إذا البيشنت ما استجاب لازم أسوي له ريفرال إلى عيادة متخصصة بالقحة بالريسبيراتوري، وتكون هاي العيادة كلش مرتبة ومعترف بها وزينة. الACE inhibitor induce الACE inhibitor induce cough is usually dry and hacking seen in around 10% of the patient treated with an ACE inhibitor. I usually begin within 1 to 2 weeks, okay, of discontinuation. الثيرابي can take up 4 weeks. طبعا هذا من الشخص من يقطع الACE inhibitor ممكن نشوف التحسن بالحالة واختفاء الكف خلال اسبوع الى اسبوعين، وممكن ياخذ 4 اسابيع. لذلك انا اعطيت للبيشنت المدة الماكسيموم اللي هو 4 اسابيع. بما يخص السيتاجليبتين كان كوزز كرونيك كف، راينوريا، ديسنيا، فتيك الى اخره، والسيمتوم تيبيكالي ديفلوب خلال اسبوع الى شهرين، يعني من اسبوع الى 8 اسابيع. اوف ستارتنج يعني من ستارتنج الدراج، وريسولف وتختفي هاي وتتحسن الاعراض within 1 week of stopping للدراج. زين، هسه هنا خلصنا بما يخص الايس انهبيتر والسيتاجليبتين. نسولف شوي عن ريد فلاج سيمتوم اوف ذا كرونيك كف. طبعا هيمابتسيس عندك السموكينج اذا العمر مال الشخص اكثر من 45 years of age، اكثر من 45 سنه، with a new cough بالجديد صار عنده كف، او عنده change in the cough او تغير بالقحه مالته، او voice disturbance او مشاكل بالفويس. زين، وايضا عندك هنا يقول لك الادلت ايج من الاعمارهم من 55 الى 80 years، 55 to 80 years who have 30 back year smoking. اوكي، 30 باكيت بالسنه، 30 back year smoking history، يشرب سجاير 30 باكيت بالسنه. اوكي، والكوريان smoke or who have quit within past 15 years، او توقف عن التدخين يعني ما زال يشرب سجاير، او توقف عن التدخين خلال 15 سنه الماضيه. زين، prominent dyspnea especially at rest or night، hoarseness. زين، systemic symptom اللي هنا الفيفر او الويت لوس، وعندك البريفرال اديما and الويت جين. زين، عندك trouble swallowing when eating or drinking، اكو عندنا مشاكل بالبلع يعني dysphagia، مشاكل بالبلع when eating or drinking، من ياكل او يشرب. وممكن اكو vomiting، الفوميتنج هم تعتبر هنا ريد فلاج، والريكرنت نيمونيا ايضا. وعندك الابنورمال ريسبيراتوري اكزامينيشن اند اور ابدومينال تشيست راديوغرافي. لهنا نكون خلصنا كل شيء متعلق بهذا الكيس.